السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني. تعالوا بقى النهارده نعمل فطار حلو كده ايه مع بعضينا. هنا انا جبت حله وحطيت فيها معلقه سمنه، ورفعتها على النار واستنيت لما السمنه سخنت، نزلت عليها باللحمه بتاعتي. طبعا العين هنا عاليه، وحطيت عليهم بصلايه وطماطمايه، وهنزل عليهم بحبهان وورق لوري وحبه ملح وحبه فلفل وحبه بهارات لحمه. وهقلب بقى ده كله كده مع هديها اللحمه تشويحه تاخد صدمه على النار، بنار على النار الاول، لازم النار تبقى عاليه عشان تاخد صدمه وتغير لونها. وبعدين بعد ما اللحمه تتشوح هنزل عليها بالميه السخنه. وبعد كده بقى هسيب بقى اللحمه مع نفسها خالص تغلي غلوتين كده، طبعا هي هتغلي وهطلع ريم وهشيله. وبعدين هسيبها بقى تتسلق بقى على نار هاديه بقى مع نفسها. هنا بقى هجيب حله تانية وهقطع فيها بصلايه، واحط فيها معلقه سمنه. وبعد كده هدي البصلايه تشويحه. انا يا جماعه هعمل باميه، الباميه ما بحبش اشوح البصله قوي قوي قوي، يعني ما بحبش البصله تاخد لون اصفر وتغمق وكده، لا، انا بحبها تبقى يا دوبك تتشوح كده. المهم هنزل عليها بالباميه بتاعتي وهدي الباميه تشويحه لحد ما تشوح كل الباميه. وبعدين هحط عليها معلقتين شوربه. تمام. وهسيب الباميه تاخد غلوتين 3 كده مع نفسها، وبعدين هرجع لها تاني. هنا كنت جبت حله تانية، هحط فيها معلقه كبيره سمنه، وهنزل عليها بلسان عصفور. هنا هعمل بقى حبه شوربه خضار. هنا انا هنزل باللسان العصفور، هحمره لحد ما ياخد معايا اللون الذهبي كده. هقوم نازله عليه بالشوربه بتاعتي. وبعد ما انزل بالشوربه بقى هقوم هكون بقى عندي بصلايه مقطعاها صغنطط او بشراها، احط عليها ملح وفلفل، وهنزل على عليها بالشوربه كده. انا بحط الشوربه، وطبعا الشوربه سخنه وكده فبتغلي. هنا البصلايه اهيت نزلت عليها كده، وهأديها تقليبه، وبعدين هنزل عليها بالخضار بتاعي. هنا طبعا كنت مقطعه خضار كوسه وبطاطس وجزر، ده كرفس، نزلت عليه بالكرفس. وهسيبهم بقى مع بعض يستووا. هحط لهم حبه ملح وحبه فلفل، وهسيبهم بقى مع نفسهم خالص. هنرجع تاني للباميه. هنا كنت ضاربه طماطم بعد ما الباميه اخدت لها غلوتين مع الشوربه، نزلت عليها بالطماطم بتاعتي. وهحط فيها اللحمه لان انا بحب اكل اللحمه في الخضار يعني. وبعد كده هسيبها بقى مع نفسها بقى تتسبك بقى وكده. هحط لها حبه ملح وحبه حبه شطه وحبه يعني بص ذره كمون يعني. ما بحبش الكمون يبقى كتير في الخضار يعني. وبس. وهسيبها بقى مع نفسها. هنا جبت حله تانية، حله تالتة بقى ولا رابعه، وحطيت فيها معلقه سمنه وحبه زيت، وهنزل عليها بحبه شعريه. طبعا الاكله دي ما تنفعش من غير رز بشعريه. المهم هحمر الشعريه بتاعتي لحد ما تاخد اللون، تديني اللون الاصفر كده، وهقوم نازله عليها بالرز بتاعي. لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش تعملوا لي لايك وكومنت واشتراك لقناتي مطبخ نولي عشان يوصل لكم كل الوصفات الجميله. هنا المهم نزلت بقى بعد ما الشعريه اخدت اللون الاصفر، هنزل عليها بالرز بتاعي، وطبعا هحط له حبه ملح وهقعد افلفل فيه. طبعا لازم تقعدي تقلبي فيه عشان يتفلفل معاكي ويطلع الحبايه حلوه يعني. المهم هفضل بقى اقلب فيه لحد ما تسمعي صوت التكتكه. اول ما تسمعي صوت التك تك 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 اعرفي ان هو كده خلاص يعني تمام. هنا كنت بعصر على الباميه نص ليمونه، وهسيبها بقى مع نفسها. هنا هقلب بقى في الرز، وبعدين هنزل عليه بالميه بتاعتي. طبعا انتوا عارفين ان الطبيخ الرز يعني سهل، ما فيش فيه حاجه صعبه. المهم هنزل بالرز بتاعي. طبعا احنا بنغطي الرز ميه وبس خلاص يعني كده، بنسيبه بقى يشرب ميته، وبعدين بنحط له الشياطه وخلاص هو بيستوي على طول بقى. المهم بقى هنا كنت خلاص بقى، دي تومه عليها كزبره وحبه كزبره، تومه مفرومه عليها حبه كزبره. نزلت على الباميه بتاعتي كده تاخد غلوه وهطفي عليها. وهنا كان الاكل جاهز زي ما انتوا شايفين. سلام.